بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. النهارده هنتكلم عن الحملة الفرنسية على مصر. الحملة الفرنسية مش أول مرة فرنسا تفكر إنها تحتل مصر، لأ دي فكرت أكتر من مرة. وآخر حاجة بقى إنهم بعتوا الحملة الفرنسية سنة 1798. ظروف مصر كان ليها دور في إن الفرنسيين يقدروا يحتلونا، لأن طبعًا إحنا قُلنا إن الوضع كان سيء جدًا في مصر في ظل الحكم العثماني، والمماليك بينهم وبين بعض صراع اللي هم إبراهيم بيك ومراد بيك. قُلت إن هم ما اهتموش بتأمين حدود مصر، الجيش منقسم، ما فيش استقرار، في صراعات، فشيء طبيعي كده فرنسا تنجح إنها تحتل مصر، وهنشوف احتلتها إزاي. طيب الحملة الفرنسية جات مصر 1798. عايزين نعرف إيه الأسباب اللي خلّت الفرنسيين ييجوا يحتلوا مصر. بنقول عندنا أسباب غير حقيقية أعلنتها فرنسا. ليه؟ لأنها حاجات ما تثيرش ضدها الشكوك والمشاكل، لأنها قالت أنا جاية عشان أحمي الرعاية والتجار الفرنسيين في مصر من ظلم المماليك، جاية تأمين مصالحهم التجارية، تأمن مصالحها التجارية، جاية عشان تحرر المصريين من حكم المماليك الظالم وإقامة حكومة وطنية، ترغب في إدخال المدنية الحديثة في مصر. كلها أهداف أي حد يسمعها إيه؟ هيرحب بيها، صح؟ هي بتظهر نفسها مظهر غير الحقيقة عشان ما حدش يعترض عليها. طيب دي الأسباب غير الحقيقية. قولي لنا 2 كده منهم يا جودي الأسباب غير الحقيقية. جودي افتحي المايك. ماشي، الصوت وضحك عليه. ديما قولي 2 من الأسباب غير الحقيقية. إن فرنسا ادعت إن هي جاية حماية رعاية وتجارة الفرنسيين في مصر وتأمين مصالحها التجارية تمام، كملي يا وتحرير جودي. المصريين من حكم المماليك الظالم. طب كملي يا جودي. تحرير المصريين من حكم المماليك الظالم وإقامة حكومة وطنية، إدخال المدينة الحديثة لمصر. المدنية الحديثة لمصر. يبقى دي الأسباب الغير حقيقية بس أعلنتها فرنسا. لكن أنا زي ما باقول لِك أسباب كلها جميلة أهي، الست جاية تعمل للمصريين وتخدم المصريين، لكن الحقيقة إيه بقى؟ هي جاية عشان تسيطر على طريق التجارة بين الشرق والغرب، اللي هو الطريق اللي بتمشي فيه سفن إنجلترا، وبكده هي عايزة تضرب إنجلترا وإنها تقلل نفوذ إنجلترا في الشرق، وتقطع الصلة بينها تقطع طريق التجارة إلى الهند. يعني هي ما عرفتش تنتصر عليها في الحرب، قالت لك أنا هاسبب لها خسائر اقتصادية. كمان هي عايزة تستفاد من موارد مصر، كان معروف إن مصر مواردها كتيرة ومتعددة، وعايزة تستفيد من موقع مصر الاستراتيجي وتحولها إلى مركز لتجارة فرنسا في الشرق. كمان عايزة زيادة نفوذ فرنسا في البحر المتوسط وتعويضها عن مستعمرتها التي فقدتها في الصراع مع بريطانيا. عن طريق إيه بقى؟ هتعوض إنها تعمل إمبراطورية فرنسية في الشرق تكون قاعدتها مصر. يبقى دي الأسباب الحقيقية اللي هي مخبياها ومش راضية تتكلم عنها. يبقى نقولهم تاني، الأسباب الحقيقية. قول واحدة، كل واحد يقول واحدة. قول يا إبراهيم واحدة. أيوه إبراهيم مس. قول واحدة من الأسباب الحقيقية. الاستفادة من موارد مصر وموقعها الاستراتيجي وتحويلها إلى مركز لتجارة فرنسا في الشرق الأوسط. برافو عليك. يلا يا محمود قول 2 يا محمود من الأسباب الحقيقية. نعم يا مس. قول 2 من الأسباب الحقيقية. الأسباب الحقيقية أيوه قول واحدة منهم. إقامة إمبراطورية فرنسية في الشرق تكون قاعدتها مصر. برافو. يلا يا جودي قولي واحدة. زيادة نفوذ فرنسا في البحر المتوسط وتعويضها عن مستعمراتها التي فقدتها في صراعها مع بريطانيا. كملي يا ديما آخر نقطة من الأسباب الحقيقية. إقامة إمبراطورية في ما ديت إن رغبة على سيطرة طريق التجارة.
برافو عليكِ، وإنها تسبب خسائر لمين؟ هي عدوتها اللدودة مين؟ لإيطاليا لبريطانيا، بريطانيا. بريطانيا، قُلنا بريطانيا الجزر اللي غرب أوروبا، دي الأسباب الحقيقية. تعالوا بقى نشوف هي عملت إيه، وهي وهُم جايين بيعدّوا الحملة، كان قائد الحملة نابليون بونابرت ده، الشخصية دي معروفة وهو اللي قاد الحروب ضد أوروبا في بعد قيام الثورة الفرنسية. طيب ده عمل إيه؟ أولًا أعَد نابليون حملة بسرية تامة، ما حدش عارف، ليه بقى؟ عشان ليتجنب معرفة الأسطول البريطاني ده، لأن باقول لكم في الوقت ده بريطانيا كان عندها أقوى أسطول، وكانت هي اللي مسيطرة على البحر المتوسط، فعشان كده نابليون راح في السر، وعمل الحملة سر. كمان أراد أن يجعل الحملة طابعًا حضاريًا، فعشان كده جاب معاه علماء على فكرة، اصطحب معاه مجموعة كبيرة من العلماء والفنيين وفي مختلف المجالات، ليه؟ لدراسة أحوال مصر وكيفية استغلال مواردها، لأن ناوي ييجي يقعد يعمل إمبراطورية ويقيم بقى في مصر. يبقى دي إيه؟ الإعداد للحملة. يبقى كده نابليون كان بيعدها سرًا، ليه يا إبراهيم؟ ليه الحملة كانت سرية يا إبراهيم؟ آمم، ليه الحملة كانت سرية؟ يعني الحملة كانت سرية؟ أيوه، عشان كان خايف مين لأحسن يعرفوا مين؟ عدوته مين؟ بريطانيا. يبقى هو خايف إن معرفة الأصول البريطاني ده. من أجل تجنب معرفة الأسطول البريطاني ده. أيوه. طيب نمرة 2 يا محمود، ليه هو أراد أن يجعل للحملة طابعًا حضاريًا؟ على ليه مثل ليه عايز للحملة طابع حضاري؟ يعني تأثّر. ده ها، حل ده حيث اصطحب إيه؟ ده مس بنحل يعني ولا لا، كان جايب مجموعة معاه من إيه؟ عشان يبقى ليه طابع حضاري. آه، أقول يا مس، قولي يا ديما. كان جايب معاه في مجموعة صفحة من يا مس، العلماء. أيوه، والعلماء دول في كافة المجالات على فكرة. يا مس هي في أنهي صفحة؟ طب مش عارف الصفحة ما اللي هي أحداث الحملة، ها أحداث الحملة. ماشي. طب العلماء ده جابهم ليه طيب؟ أقول يا مس، أنا قول. لدراسة أحوال مصر وكيفية استغلال مواردها. تمام، يبقى هو دي إيه، ده الإعداد للحملة. تعالوا بقى نشوف الحملة دخلت إزاي. أولًا خرجت من ميناء في فرنسا اسمه طولون في مايو 1798. إنجلترا عرفت إن فرنسا خرجت بحملة من فرنسا، وطلبت من واحد إنجليزي اسمه نيلسون يتتبع الحملة التي وصلت إلى مدينة الإسكندرية في 1798. يبقى كده الحملة هتيجي تخرج من طولون في فرنسا، وهتيجي تنزل ميناء مدينة الإسكندرية. خلاص؟ وهتيجي تستولي على مدينة الإسكندرية، لأن طبعًا قُلت المماليك ما كانش معاهم أصلًا ما كانش في جيش أصلًا، ده اللي هيدافع عن المدينة حاكم المدينة وشعب إسكندرية، كان اسمه السيد محمد كُريم. اسمه إيه؟ السيد محمد كُريم. قريبة. ده اللي هيقاوم الإيه، الفرنسيين في مدينة الإسكندرية. ما كانش في جيش، لكن طبعًا عشان الناس كانت بتحارب بحاجات بسيطة جدًا، ودول جايين معاهم بنادق ومدافع، بيبقى مين اللي هيتفوق؟ طبعًا الفرنسيين. كده اللي أنا منازق هيستولوا على مدينة الإسكندرية، وهيعتقلوا السيد محمد كُريم، وعلى فكرة هيعدموه على فكرة، هيتم إعدامه لإنه رفض يتعاون معاهم. لمّا يبقى ييجي يقول لِك بقى إيه رأيِك في محمد كُريم تقولوا إيه؟ لا يعجبني. محمد كُريم اللي أعدموه لا يعجبِك؟ يعجبني يا مس. طبعًا مش بنقول ده اللي قاد المقاومة، ده راجل استشهد في سبيل بلده. يبقى إذًا كل الشهداء اللي بيضحوا بنفسهم في سبيل وطنهم لازم يعجبونا. ليه؟ كان ممكن جدًا يتعاون مع الفرنسيين ضد مصر، في الحالة دي نقول بقى لا يعجبني، لكن الراجل ده استشهد واعتقلوه وأعدموه. طيب أول بقى معركة هيدخل بقى الإنجليز شايفين الجيش الفرنسي داخل من إسكندرية،
هيتقابل أول مرة في معركة مع المماليك في معركة شبرخيت. معركة إيه؟ شبرخيت عند محافظة البحيرة. بيقولك بقى في الطريق هم نهبوا القرى واتقابلوا بقى مع مراد بيك بالقبر من مدينة اسمها شبرخيت في البحيرة. أهي المعركة علمت فيها أهي في محافظة البحيرة حاليا. خلاص. طب تفتكروا مين هينتصر؟ نابليون. طبعا نابليون، لأنه جايب أسلحة متطورة. شايفين نابليون جاي ومعاه اهو مدافع ومعاه شايلين بنادق، والمصريين بيحاربوا بالسيف وبالخنجر. واخدين بالكم؟ فالمهم بقى ايه اللي هيحصل؟ ان طبعا التفوق هيكون لمين؟ ايه معاه؟ هيكون التفوق للفرنسيين طبعا. طيب يبقى كده معركة شبرخيت أول لقاء بين المماليك وبين الفرنسيين، وانتهى بهزيمة مين؟ مين اللي اتهزم؟ الفرنسيين. لا ازاي بقى الفرنسيين؟ ما تتسرعيش يا جودي. مين اللي بيحارب بالسيف والخنجر؟ مين؟ المصريين. يبقى اللي هيتهزم المصريين. المماليك كمان اللي بيحاربوا الفرنسيين. شايفين الفرنسيين جايبين شايفين بنادق في ايديهم اهي، بندقية اهي، ومدفع البتاع الكبيرة ده مدفع. المصريين بيحاربوا بالسيف والخنجر. يبقى هم كانوا أكثر تطور. يبقى شبرخيت هيتهزم المماليك، وده أول لقاء. بعد كده المماليك هيجوا للقاهرة بقى، على أساس يعني على أمل إن هم يدافعوا عن القاهرة، لكن هيتقابلوا مع الفرنسيين في معركة تانية عند إمبابة في الجيزة. برضو إيه النتيجة؟ برضو عند معركة إمبابة نفس الوضع، هيتهزم برضو مين؟ المماليك، والفرنسيين هيستولوا على مدينة القاهرة. طب المماليك اللي كانوا بيحاربوا الفرنسيين راحوا فين؟ واحد اسمه إبراهيم بيك هياخد الوالي ويهرب للصحراء الشرقية ومنها لبلاد الشام، ومراد بيك التاني هيهرب للصعيد. يبقى ايه نتائج معركة إمبابة يا إبراهيم يا عبد المنعم؟ ايه نتائج أيوة يا معركة مستر. إمبابة؟ مين اللي اتهزم برضو؟ اللي هو المصريين. ايوه اللي هم المماليك المفروض، لان اللي كان بيدافع عن المصريين في الوقت ده المماليك. ومراد بيك فر لفين؟ اللي هو الصحراء الغربية. للصعيد، مش للصعيد، اللي هي المنيا وبنتك والحتت دي. وبرايت بيك ده هو والولي هربوا راح للشام. للشام. راحوا اهو بصوا السهم اهو، ده اللي مشي في السهم ده مين؟ ابراهيم بيك هو والولي العثماني. اتهزموا بقى، يهربوا عشان ممكن يقبضوا عليهم ويعدموهم. قال لك لا تعالوا نهرب ونروح لايه؟ للشام. مراد بيك بقى هرب للصعيد اللي هي عند المنيا وعند الاسيوط والحتت دي. يبقى دي نتائج مين؟ دخلوا استولوا على القاهرة بدون أي مقاومة. وبيقول لك إن ال المماليك شالوا اللي يقدروا يشيلوه، الحاجات الغالية والنفيسة، تركوا أهل البلاد في مواجهة القوات الفرنسية، وبكده نابليون استولى على القاهرة. يبقى كده في معركتين بين الفرنسيين والمماليك. المعركة الأولى اسمها إيه يا محمود؟ خريطة واسعة أهي. المعركة الأولى كانت معركة إيه؟ أول لقاء بين الفرنسيين والمماليك، معركة إيه؟ يا جودي أنا قول يا محمود، أول لقاء بين المماليك والفرنسيين كانت معركة إيه؟ ها؟ شبرخيت. شبرخيت صح. والمعركة التانية إيه يا جودي؟ قول يا جودي. إمبابة. إمبابة. إمبابة صح. إيه نتائج معركة إمبابة يا ديما؟ إن إن اسمه الفرنسيين كسبوا صح. وهرب معاهم. وهرب وهرب منهم إبراهيم بيك ومراد بيك، بس إبراهيم اتجه إلى الشام ومراد بيك اتجه للصعيد. صح؟
دي معركة بعد معركة إمبابة 1798. طيب تعالوا بقى نشوف أهالي الصعيد بقى، ما هو مراد بيك هرب بالجيش بتاعه. نابليون بقى ما عرفش يخضع الصعيد، ونجح مراد بيك إن هو إيه ما قدرش نابليون يستولى على الصعيد. إيه بقى السبب؟ عشان إيه؟ أولا أهل الصعيد يعني تعاونوا مع المماليك في الدفاع عنها، وحربهم حروب متفرقة. حاجة تانية، المسافة ما بين القاهرة والصعيد كبيرة، لكن المسافة بتاعت وانت جاي من اسكندرية للجيزة مش طويلة، يبقى طول الوادي ده كان سبب. وان اهل الصعيد ساعدوا المماليك ده سبب تاني، يبقى ده اللي ساعد على نجاح اهل الصعيد في مقاومة الفرنسيين. يبقى نسأل ابراهيم بقى ونسأله، ليه نابليون ما قدرش يسيطر على الصعيد يا ابراهيم؟ ليه؟ بسبب مقاومة أهلها. وحروبهم ايه؟ ليه؟ المتفرقة. يعني ايه؟ يعني يحاربوا الفرنسيين شوية ويستخبوا شوية، يحاربوا شوية ويستخبوا، فده أنهك الفرنسيين، أرهقهم. طيب كمان في حاجة، إن جت برضو مساعدات لمصر من شبه الجزيرة العربية على فكرة، لأن اعتبروا الفرنسيين دول طالبيين وجايين يحتلوا العالم الإسلامي، فعشان كده هيساعدوا. طيب تعالوا بقى نشوف في الوقت اللي نابليون في القاهرة وعمال يحارب عشان يستولى عليها، الإنجليز هيحطموا أسطوله بقى في موقعة أبوقير البحرية. سفن فرنسا كانت واقفة خليج أبو قير. طبعا احنا قلنا ان الاسطول الانجليزي اقوى من الاسطول الفرنسي، صح؟ فالاسطول الانجليزي بقى جه غرق الاسطول الفرنسي في خليج ابو قير، وعشان كده سموها معركة ابو قير البحرية. ليه؟ عشان حصلت في مية الخليج. اسمها معركة ايه؟ ابو قير البحرية. ايه نتائجها بقى لما الاسطول الفرنسي اتحطم؟ ايه نتائجها؟ تعرف تقول واحدة يا ابراهيم؟ تدمير أسطول الحملة الفرنسية، ها؟ اللي هو تدمير أسطول الحملة الفرنسية وانقطاع صح، الاتصال بين نابليون وفرنسا، مما أدى إلى حرمان الحملة الفرنسية في مصر من امتداد فرنسا له. برافو عليكم. يبقى نابليون لما اتحطمت السفن بتاعته لا عارف يرجع فرنسا، ولا عارفه فرنسا تبعت له مساعدات وامدادات واسلحه. يبقى وضع الحمله كان سيء جدا. وفي نتيجه تانية بقى، ان اللي هيسيطر على البحر المتوسط مين بقى؟ ما عادش موجود في البحر المتوسط غير مين اللي هيبقى ليه السياده والقوه؟ بريطانيا. ايوه، الاسطول الانجليزي. على فكره عشان كده هتتوقف التجاره كمان بتاعتنا على البحر المتوسط. المهم طبعا قطع الصله دي هيحرم الحمله من ان يجي لها امدادات من مصر. هيبتدي بقى نابليون يعتمد على موارد مصر ويزود الضرائب على المصريين، فده هيؤدي إلى بقى ثورة القاهرة الأولى في أكتوبر 1798. يبقى ثورة القاهرة الأولى هتقوم بسبب إيه؟ إن نابليون فرض ضرائب باهظة على المصريين. ما عايز يجيب للجنود احتياجاتهم، وكل حاجتهم غرقت في البحر المتوسط، وعايز غيرها، عايز يأكلهم. كمان إن من ضمن الحاجات اللي أثرت الشعب المصري إن قتل الفرنسيين السيد محمد قريم حاكم الإسكندرية، أعدموه. فطبعا ده أدى إلى إثارة الغضب. كمان الفرنسيين كانوا بيهاجموا بيوت المصريين عشان يفتشوا ويدوروا على الأموال. برضو ده أثار غضب المصريين، إزاي إن أنتوا تدخلوا بيوتنا وتعتدوا على حرمة بيوتنا. كمان هم هدوا كثير من الآثار والمساجد والمباني. ليه؟ عشان تحسين القاهرة، يحصنوها، لأن العاصمة اللي هم هيقعدوا فيها. يبقى دي نتائج إيه، أو دي أحداث ثورة القاهرة الأولى. خلاص نقولهم تاني. قول واحدة يا إبراهيم من أسباب ثورة القاهرة الأولى. نابليون عمل إيه الأسباب قالوا لما اتحطم أسطوله؟ عمل إيه في المصريين؟ اللي هو حرمان الحملة الفرنسية. لا أحداث ثورة القاهرة الأولى يا إبراهيم. وعلى فكرة مركز الثورة كان أيوة. الأزهر الشريف على فكرة. اللي هو فرض الضرائب الباهظة. أيوه، هو اللي أثار المصريين ضده إن نابليون فرض ضرائب كتيرة. نمرة 2 يا محمود.
ها محمود، ايوه يا مس. ها ايه سبب تاني لثورة القاهرة الأولى؟ ثواني. هم أعدموا مين في اسكندرية؟ يلا يا محمود، أعدموا مين يا بابا؟ قولي يا جودي. رقم 2 تفتيش البيوت بحثا عن الأموال. 3 يا ديما. 3 إن هم كانوا برضو كانوا بيفتشوا أيوة قول فتشوا البيوت، قلنا اللي فوقها بقى نمرة 2 محدش قالها. إنهم قتلوا مين؟ إن هم قتلوا الفرنسيين السيد محمد كريم مع حاكم القرية. اسكندرية. على فكرة هنا في اسكندرية تلاقي مثلا مدرسة محمد كريم، شارع محمد كريم، ميدان محمد كريم، بيخلدوا اسمه لأن الراجل ده دافع عن المدينة، بس طبعا إمكانياته ما كانتش بتساعده وما تعاونش مع الفرنسيين. يبقى كده الراجل ده بيحب وطنه. وكمان هدوا الآثار والمساجد ليه؟ بحجة إنهم عايزين يحصنوا القاهرة. ده هيؤدي إلى بقى إن الناس المصريين هيتجمعوا في الجامع الأزهر وهيبتدوا بقى يثوروا ضد الفرنسيين ويخرجوا في المظاهرات ويعلنوا غضبهم. فهمتوا؟ هي دي الثورة القاهرة الأولى. ليه سموها القاهرة؟ لأنها حصلت في مدينة القاهرة وكان مركزها الأزهر الشريف. النتائج إيه بقى؟ الفرنسيين هيستخدموا العنف مع المصريين عشان يخمدوا الثورة. وعلى فكرة كتير من الثوار اتقتلوا، بس عملوا حاجة غلط بقى، دخلوا الأزهر الشريف بالخيول وبالأحذية، فده هيصير ضدهم مين؟ غضب المصريين. هيصير ضدهم غضب المصريين لأنه ما احترموش قدسية الجامع الأزهر. دخلوا عشان يطلعوا الناس اللي متظاهرين جوه المسجد داخل الجامع الأزهر بالخيول، فطبعا ده أثر غضب المصريين. يبقى دي ثورة القاهرة الأولى. يبقى لما أقول لكم إيه رأيك في أسلوب فرنسا في إخماد ثورة القاهرة الأولى، كل واحد هيقول لي رأيه. يلا يا إبراهيم، إيه رأيك في موقف المصريين من أسلوب الفرنسيين في إخماد ثورة القاهرة الأولى؟ هتقولوا إيه؟ هتقول إيه يا اللي هو إبراهيم؟ كده ثورات. إيه رأيك في اللي عملوه؟ يعجبني. يعني لما يدخلوا الجامع الأزهر بالخيول وبالأحذية يعجبك؟ المصري لا. أنا بقول إيه رأيك في اللي عمله الفرنسيين في ثورة القاهرة الأولى؟ لا يعجبني. طبعا ليه؟ لأنه ما احترموش قدسية الجامع الأزهر. يعني كمان ودخل كده ايه رد المصريين مع على رد اللي المصريين بقى إن عملوه هم الفرنسيين. هيكرهوا الفرنسيين أكتر. يعني رد فعل المصريين نتيجة الكلام ده إيه؟ المصريين هيكرهوا الفرنسيين أكتر، لأن لما حد يعمل حاجة تخص دينك مش أنت بتبقى عندك متضايق وتغضب وتدافع. أي. طب يلا يا محمود، الحملة الفرنسية خرجت سرا من ميناء في فرنسا، قلناها في أول الحصة. محمود، ايوه يا مس. الحملة خرجت من ميناء سرا، قلنا اهي ميناء سرا اهو، في ميناء ميناء. خرجت منه سرا. ثواني يا مس. أقول يا مس؟ اهو ما هو شايف اهو خط سير الحملة. أبحرت الحملة من ميناء في فرنسا. كليبر. أنا بقول أنا لسه ما رحتش لكليبر، أنا لسه بقول يا محمود أكمل. الحملة خرجت من ميناء سرا، قول يا جودي. طولون. أيوه، والحملة كان بتاعت لا ده قلت قائد الحملة الفرنسية كان مين يا محمود؟ مين قائد الحملة الفرنسية؟ الحملة الفرنسية. القائد اسمه ايه؟ اهي الصورة نابليون. بتاعته نابليون بونابرت، صح. اما قائد الاسطول الانجليزي كان اسمه ايه يا ديما؟ قائد الاسطول الانجليزي بقى اللي جه دمر الاسطول الفرنسي كان اسمه ايه؟ طوليون. لا، طولون ده الميناء اللي خرجت منه الحملة الفرنسية. قائد الجيش كليبر يا مس. الاسطول كليبر. الانجليزي كان اسمه ايه؟ كليبر. لا، نيلسون. قائد الاسطول الانجليزي كان اسمه نيلسون، وده اللي هيحطم الاسطول الفرنسي في بقير البحرية.
في سؤال تاني هنا بيسأل بيقول ايه؟ مثلا عليه حصة انجليزي دلوقتي واللينك اتبعت. طب خلاص اطلع، ما احنا هنحل اسئله. انا على كل الحلقه هتتشير على القناه وبسمعها. يلا مين هيكمل؟ يلا يا جودي. لا ابراهيم. احتشد اهل الاسكندريه بقياده مين للدفاع عن المدينه؟ مين حاكم المدينه كان اسمه ايه بتاع اسكندريه يا ابراهيم؟ حاكم الاسكندريه اللي تزعم الدفاع عنها. السيد اللي دافع عن ايه؟ عن مدينه الاسكندريه واعدموه كان اسمه ايه؟ اللي هو مقاومة أهل أحمد باشا جزار. يا ابني انا لسه ما رحتش دي حملة الشام دي. انا بقول اهل اسكندرية اللي تزعمهم مين في المقاومة؟ قولي يا دين. اسكندرية. ايه مستني؟ اللي اللي تزعم. هو مراد بيه. لا ما حصلش. مراد بيه هرب وراح الصعيد. محمد كريم. محمد كريم. محمد كريم مش كريم. محمد كريم ده زعيم ده اللي تولى، كان حاكم المدينة وهيتولى الدفاع، بس طبعا قلنا هيفشل بسبب فرق الأسلحة. يلا اللي عليه الدور مين؟ صح وغلط. قول يا ابراهيم واحد في صح وغلط. فين ده؟ اللي هو اكتب على الواتس. اللي هي صفحة 195. هدفت الحملة الفرنسية إلى قطع الطريق. من تحت آخر سؤال من تحت. إنجلترا واستعماراتها في الهند. هو ده مش السؤال. أيوه اللي هو اللي هي مش إنجلترا، يا بريطانيا. ما هي بريطانيا هي إنجلترا يا محمود يا إبراهيم. هتبقى صح. إنجلترا هي بريطانيا هي المملكة المتحدة، بس إنجلترا دي أكبر جزيرة فيها، فعشان كده إيه صح. يعني كان بريطانيا أكبر جزيرة والمملكة المتحدة بتضم مجموعة، بيبقى الجملة صح. يلا يا جودي. قاد إبراهيم المماليك في معركة شبرخيت. يا بس غلط. هتبقى مش ابراهيم بك، مراد بك. برافو عليكي صح. يلا يا ديمة. هدف الحملة الفلسطينية إلى قطع الطريق لا التجاري. اتخذ المصريون من حي بولاق مقرا لثورة القاهرة الأولى. هو مقر الثورة كان حي بولاق؟ لا. أمال فين؟ حددي المكان. كان في اسمه ايه ده؟ كان في مش كان في الإسكندرية. لا أقول قولي. الأزهر الشريف. في الجامع الأزهر الشريف يا ديمة. كل العلماء اتجمعوا وصاروا ضد فرنسا، فكانت في الأزهر الشريف. خلاص؟ طيب بما تفسر. يلا يا إبراهيم. مجيء الحملة الفرنسية على مصر. اللي هو ليه جت؟ السيطرة على الطرق التجارية بين الشرق صح. والغرب وتقليل النفوذ البريطاني في الشرق عن طريق قطع طريق تجارتها إلى الهند. تمام. وإنهم يكونوا إيه في مصر؟ إمبراطورية. إمبراطورية. برافو عليكم. طيب تعالوا بقى نشوف سؤال كمان. يلا يا جودي. ليه نابليون اصطحب علماء معاه في الحملة؟ عشان يا ميسي يدرسوا أحوال مصر من جميع من جميع الاتجاهات مجالات. الجوانب. برافو عليك. أول مجالات صح. يلا يا ديمة. المصريين قاموا ليه بثورة القاهرة الأولى ليه؟ المصريين اللي قاموا بثورة القاهرة الأولى ليه؟ لأن نابليون فرض عليهم إيه؟ عشان نابليون فرض عليهم إن هم يمشوا. لا يمشوا لا. يروحوا فين؟ هيسيبوا بلدهم ويروحوا فين؟ أو بس فرض عليهم الضرائب. أيوه صح كده. وعمل إيه للحارات وللمساجد؟ أنا كلهم علشان يعمل عشان يعمل حكم عليه. ها؟ قولي كملي. في هو بيفتش البيوت عشان البحث عن يبحث عن أموال. صح. وكمان قلت المصريين صاروا لأن الفرنس قتلوا مين؟ قتلوا محمد كريم كرم. حاكم المدينة. ما هو كل دي أسباب إيه لثورة المصريين في ثورة القاهرة الأولى؟ فرض الضرائب الباهظة، قتل الفرنسيين للسيد محمد كريم حاكم الإسكندرية، وتفتيش البيوت بحثا عن أموال، وهدم كثير من الآثار والمساجد والمباني بحجة تحصين القاهرة. عشان كده هم صاروا ضد الفرنسيين بس للأسباب دي.
طيب النتائج بترتب على ثورة يا إبراهيم، النتائج ترتب على معركة إمبابة. يا مس إيه اللي ترتب على معركة إمبابة؟ اللي هو معركة المبا اللي هو هزم المماليك لا النتيجة على النتيجة لا هزم اللي هو مين انتصار الفرنسيين وهزم المماليك صح المماليك وفرق من مراد بك إلى الصعيد وإبراهيم صح بك والوالي العثماني إلى الشام. برافو عليك صح كده. وده في اللي هو الروح المعنوية مثل للفرنسيين. المفروض بس انجلترا مش هتسيب لهم بقى وقت، مش هيلحقوا. طب نتائج حملة أبوكر قولي بقى منها انت واحدة ودي ما تقول واحدة. قولي واحدة من نتائج أبوكر البحرين لما تحطم الأسطول الفرنسي في معركة أبوكر. أقول أنا قولي يا جودي، قولي يا ديم، أنا دي قولي يا ديم، أقول النتائج بتاعتها يعني. قولي. ماشي. انقطع الاتصال بين نابليون وفرنسا مظبوط. ودوت علشان كانوا خايفين ان بريطانيا لا مش دي. كنت اقول علشان كانوا خايفين ان بريطانيا تيجي من البحر لا لا ما عشان ده حصلت هي حصرت البحر المتوسط خلاص، الفرنسيين مش عارفين يرجعوا ولا يجيبوا امدادات. وايه كمان في نتيجة تانية؟ ان المصريين يا مثلا هيهزموا الفرنسيين. ما حصلش، لا انا بقول دي واسعة شوية دي. ان هما يا مس كده هيعملوا المصريين هيعملوا حملات كده ان قصدي وانت عليكي بس الفرنساويين هيسرقوا من بيوتهم الفلوس هيخشوا. طبعا هو من ضمن نتائج برضو ابقر ان نابليون هيضطر يفرض ضرائب على المصريين عشان يعرف يعمل احتياجات الحملة. يبقى كده النتائج وياخد برضه منهم قطع فلوس. الاتصال بين نابليون وفرنسا ومما ادى لحرمان الحملة من مصر من امدادات فرنسا لها. ده بالنسبة لمين؟ للجزء الاول من الحملة الفرنسية. هديكوا برضو ايه الحملة على الشام بالمرة النهاردة عشان الآثار طويلة وهناخدها المرة الجاية. نابليون بقى هنا عارف هي مصر تبع الدولة العثمانية صح؟ فاتحالفت بقى انجلترا مع الدولة العثمانية مع روسيا عشان يخرجوا الفرنسيين من مصر. يبقى اتحالفت مين ومين ومين؟ الدولة العثمانية اللي هي صاحبة السيادة على مصر، وانجلترا اللي متغاظة من وجود فرنسا في مصر وهي عطل مصالحها، وروسيا كمان اتحالفت معاهم. واتفقوا الثلاثة ان الدولة العثمانية تبعت جيوش من جيش يجي من ناحية الشام. خلاص ده الجيش الأول ده يجي من ناحية الشام، وهتبعت جيش تاني يجي عن طريق سواحل البحر المتوسط، والأسطول البريطاني اللي في البحر المتوسط يساعدها. دي الخطة. نابليون قال لك بقى أنا لو فضلت قاعد في مصر وجالي جيش من ناحية الشرق أهو، ده خط سير الجيش اللي هيجي له من هنا، والأسطول يحاصرني من عند البحر المتوسط ويهاجمني، والمصريين يصوروا ضدي، أنا كده مش هعرف أقاوم مين ولا مين ولا مين. لا أنا أحسن حاجة أروح الشام واحتل مدن في الشام عشان على امل ان انا ارفع الروح المعنويه للجنود ويحققوا انتصارات. يبقى نابليون بقى كده فضل الهجوم. قال لك انا هروح اقابل الجيش العثماني في الشام اهاجمه قبل ما يجي مصر وهو اللي واقعد ادافع، اهاجم احسن. فهياخد نابليون جيش وهيروح الشام، هيمشي اهو خط سير اهو، هيمشي يروح عدي على البلبيس، الصالحيه، العريش، غزه، يافا. ايه اللي حصل بقى في يافا؟ نابليون جه في يافا حاصرها ووعد الحاميه بتاعتها والجيش بتاعها ان هو هيأمنهم على اموالهم وارواحهم. فالناس سلموا اسلحتهم واطمنوا لمين؟ لنابليون. نابليون عمل ايه بقى؟ قال لك طب ده انا طالع حاصر عكا، لو سبت جيش يافا ده بالاسلحه بتاعته، طب ما ممكن عكا تهاجمني من الشمال وجيش يافا يهاجمني من الجنوب، يبقى انا كده مهزوم. لا انا اقتل حاميه يافا بقى، اقتل الجنود كلهم. ودي بنسميها مذبحة يافا. بنسميها ايه؟ مذبحة يافا. مذبحة يافا. ودي برضو حاجة مش كويسة عملها نابليون. المفروض هو أمن الناس وقال لهم أنا مأمنكم على أموالكم وأرواحكم، ما يقتلهمش. بس هو يقول لك لا، ما أنا رايح حصر عكا، ممكن هو يهاجموني من الجنوب. المهم في النهاية برضو نابليون مش هيعرف يفتح عكا، هيفشل. طب ايه سبب بقى ان نابليون مش عارف يفتح عكا؟
أول حاجة قوة أسوار عكا. عكا كان عندها أسوار قوية جدا، وكان في قائد بتاع المدينة حاكم المدينة اسمه أحمد باشا الجزار. ده بيقول لك إيه، كان نظم مقاومة الأهالي. كمان الأسطول الإنجليزي اللي في البحر المتوسط ساعد عكا من ناحية البحر. ولما نابليون قتل حمية يافا رماهم في الهواء الطلق كده، ما دفنهمش، فتولد مرض خطير انتشر بقى بسبب الجنود. المرض في جنود مين؟ في جنود نابليون. يبقى كده نابليون فشل في فتح عكا اللي هي المدينة دي. نقول تاني أسباب فشل فتح عكا إيه يا إبراهيم؟ إبراهيم، أيوة يا ليه مس. نابليون فشل في فتح مدينة عكا في الشام؟ ليه؟ مقاومة آلاء بقيادة أحمد باشا الجزار ودعم الأسطول البريطاني لهم وانتشار الأمراض بين جنود الحملة. برافو عليك. إيه النتائج يا جودي؟ إيه نتائج بقى انتشار الأمراض ومهاجمة الأسطول ومساعدته لعكا؟ إيه اللي هيحصل؟ انقطاع الاتصال بين نابليون وفرنسا، مما أدى إلى حرمان الحملة في انت مصر. مش معانا يا جودي، لا كده مش معانا، احنا رحنا الشام خلاص يا جودي. انا يا بقول مس بابا كان بيرن وأنا طلعت عشان أكلمه. طيب يا حبيبتي، احنا كده احنا في حملة الشام. هو راح احتل، مشي في الطريق بقى بالبيس الصالحية واحتل العريش وغزة ويافا، وفي يافا عمل المذبحة ومات قتل الجنود. فلما راح حاصر عكا هيستسلموا له بقى؟ قال لك لا، ده خاين، ده احنا الناس بتوع يافا قالوا له أمنا، وما نفذش الكلام وخانهم، وبعد ما سلموا أسلحتهم قتلهم. لا، احنا نستبسل في الدفاع، نموت واحنا بالدفاع أحسن ما نموت واحنا مستسلمين. فأحمد باشا الجزار نظم المقاومة وانتشار المأمورات في جيش نابليون. كمان قلت الأسطول الإنجليزي كان بيساعد عكا من البحر. النتيجة إيه بقى؟ نابليون كده اتهزم في الشام، ما هو ما دخلش عكا، فهيفضل انه يرجع مصر تاني. لما جه رجع لمصر، الاسطول بقى العثماني اللي كان عند ابي قير توجه نابليون بقواته اليه واشتبك معه وهزم العثماني، بس في معركه اسمها ابي قير البريه، لان الحرب كانت على الارض مش في الميه. المعركه الاولى كانت بين الاسطول الانجليزي والفرنسي وهما في الميه، صح؟ اما معركه ابي قير البريه كانت بين الجيش العثماني وبين جيش الحمله الفرنسيه. هنا بقى نابليون حس ان في مشاكل في فرنسا، وانه لازم يرجع ينقذ النظام الجمهوري لفرنسا، فهيسيب الحملة لقائد بقى واحد تاني اسمه كليبر. اسمه ايه القائد التاني للحملة؟ اسمه ايه يا جماعة؟ اسمه كليبر. اسمه ايه؟ كلاب. ونابليون هيرجع فرنسا عشان ينقذ النظام الجمهوري، وهيسافر في السر. وده وكان سبب سفره تدهور الأوضاع بها وتحالف دول أوروبا ضد الثورة الفرنسية. كليبر بقى لما يتولى الحملة هيقول لك لا، احنا الوضع سيء، وناس كتير ماتت في حملة الشام، وكتير ماتوا في مقاومة المماليك في الصعيد، فقال لك أحسن حاجة إحنا نمشي من مصر ونسيبها. ليه؟ لأن طبعا الجنود بتاعه نقصوا بشكل كبير بسبب المعارك اللي خدوها، وثورة القاهرة مات فيها ناس، والحملة اللي على الشام مات فيها ناس، فقال لك لا، إحنا المفروض نمشي. لأن كمان الأسطول الإنجليزي محاصر البحر المتوسط، إحنا مش عارفين نخرج ولا ندخل. الاتفاق ده اسمه اتفاقية العريش. اسمه ايه؟ اتفاقية العريش، لأنها اتوقعت في مدينة العريش، فعشان كده اتسمت باسمها. اتفقوا فيها على ايه؟ ان الفرنسيين، طبعا الاتفاقية دي بين الفرنسيين وبين الدولة العثمانية والحكومة البريطانية. أسباب الاتفاقية دي ايه؟ رغبة كليبر بالرحيل هو وجنوده من مصر. قال لهم يا جماعة هنمشي على سفن عثمانية، لأن احنا مش سفنهم غرقت كلها، فقال لهم احنا نمشي على سفن عثمانية. مين بقى اللي رفضت؟ الحكومة البريطانية. النتائج بقى الحكومة البريطانية رفضت. ممكن عايز اسال حاجه بس عشان انا تهت. نعم. هو
اللي هو كليبر دوت فرنساوي زي ايوه، نابليون. ما هو فرنسي، القائد التاني كان جاي مع الجيش اللي جايبه نابليون. ماشي. المهم هو قال لك انا مش هقعد لان وضع الحمله سيء واتهزمنا في الشام وتحطم اسطولنا، احنا عايزين نروح. تعالي يا دوله عثمانيه هعقد معاك اتفاق انت والجيش والاسطول الفرنسي الانجليزي، واتفقوا على ان المفروض الفرنسيين هيخرجوا وطلبت بتسليم الفرنسيين كاسرع. دي بقى اللي رفضت انجلترا بقى. انجلترا قالت لك لا، انتوا ما تخرجوش على سفن انجليزيه عثمانيه، ما تاخدوش حاجتكم، لا تخرجوا على سفن انجليزيه كاسرى حرب، انتوا مهزومين، انا هزمكم في معركه ابكار البحريه. ويسلموا اسلحتهم كلها لمين؟ لانجلترا. هنا بقى كليبر رفض، قال لك لا انا قاعد، ما احناش ماشيين. يبقى كده ده السبب اللي في فشل اتفاقيه العريش. يبقى سببها ايه؟ ان كليبر الاول اتفق مع السلطان العثماني انه هيخرج على سفن عثمانيه وياخد كل اسلحته وادواته وكل الحاجات بتاعته. الحكومه البريطانيه قالت لا، انتوا هتخرجوا كاسرى حرب وتسلموا اسلحتكم. طبعا كليبر قال لك لا انا ما هخرجش اسرى حرب، فرفض تنفيذ الاتفاق وقال انا قاعد في مصر ومانيش ماشي. يبقى ده ايه؟ كليبر والحمله الفرنسيه. في حاجه بقى حصلت على فكره بس هناخدها الحصه الجايه. كليبر ده هيقتلوا واحد اسمه سليمان الحلبي. ده هيقتل كليبر وهيتولى واحد جديد اسمه مينو، بس مش هناخده الكلام ده الحصه الجايه. فهمتوا بقى كليبر عمل ايه؟ يبقى في كليبر بعد ما تولى الحمله بعد نابليون قرر انه يرحل من مصر بسبب ان العدد الجيش بتاعه تناقص، والاسطول الانجليزي محاصر شواطئ مصر، والمصريين عمالين يقوموا بثورات ضده. هيتفق مع العثمانيين في اتفاقيه اسمها اتفاقيه ايه؟ ها قول يا ابراهيم. العريش. العريش. معلش يا بس اطرافها مين؟ فرنسا والدوله العثمانيه والحكومه الانجليزيه او البريطانيه. الاسباب ايه؟ رغبه كليبر بالرحيل هو وجنوده من مصر، انه حس ان الحمله ما حققتش حاجه. النتائج بعد ما كانوا متفقين ان كليبر هيخرج هو وجنوده على سفن عثمانيه، انجلترا قالت لا، يخرج على سفن انجليزيه كاسرى حرب وما ياخدش حاجه معاه، يسلموا اسلحتهم. هنا كليبر رفض وقرر انه هيستمر في مصر، بس سليمان الحلبي ده مش هيديله فرصه وهيقتله. المهم هنشوف الكلام ده المره الجايه. تعالوا بقى الاسئله، يلا بسرعه يا ابراهيم. مين منع الحمله الفرنسيه من دخول عكا؟ مين؟ الشخص اللي هم ده المماليك. لا، مين اللي قاوم مع اهل عكا؟ حاكمها كان اسمه ايه؟ اللي هو القائد. لا قائد بتاع عكا كان اسمه ايه؟ اهو احمد. أحمد باشا الجزار. برافو عليك، صح. يلا يا جودي. اتفاقيه العريش مع الدوله العثمانيه والحكومه مين اللي عقد اتفاقيه العريش مع الدوله العثمانيه وبريطانيا؟ القائد بتاع الفرنسيين كان اسمه ايه؟ جودي قولي يا ديما. ايوه. عقد العريشية مع الدولة العثمانية ديت اسمها كليبر، صح. كليبر، صح. كليبر. يلا يا جودي. تولى قيادة الحملة في مصر بعد رحيل نابليون. مين تاني واحد في قيادة الحملة؟ اسمه ايه؟ يا جودي. كأسرى حرب. لا انا بقول لك صح. استني، مين اللي تولى قيادة الحملة بعد رحيل نابليون؟ اسمه ايه؟ القائد الثاني اللي قلنا عليه دلوقتي واتقتل. اقول يا مس. قائد الفرنسيين. قولي يا اقول ديما. كليبر. اول واحد نابليون وتاني واحد كليبر. يلا يا ابراهيم، ليه فشلت الحملة على الشام يا ابراهيم؟ فسر. اللي هو بسبب مقاومة أهلها بقيادة أحمد باشا الجزار. اهل عكا، صح. برافو عليك. والاسطول الانجليزي ايه؟ ودعم الأسطول البريطاني لهم وانتشار الأمراض بين جنود الحمل. برافو عليك. يلا يا ديما. يلا يا جودي. ليه فشلت اتفاقية العيش 1800 يا ديما؟ عشان يا مس هو قول. انا ولا قول يا ديما. قول يا عشان
فشل الحملة الفرنسية عشان اتفاقية العريش. بسبب مقاومة أهلها بقيادة أحمد باشا الجزار ودعم لا الأسطول لا البريطاني لا له. انت كده رحتي للأول. انا بقول اتفاقية العريش، حملة الشام 1799. قولي يا ديما عشان وانت هو هتكملي. ها، ايه فشل اتفاقية العريش ليه؟ علشان الإيطاليين راحوا قالوا، قصدي البريطانيين راحوا قالوا الكليبرز إن أنت مش هتروح بالسفن العثمانية عشان أنتوا خسرانين. هتطلعوا على المراكب بتاعتنا ومش ايوه، هتاخدوا أسلحتكم معاكم. وهتبقوا أسرى حرب وتسلموا أسلحتكم. فراح هو ده. كليبرز راح قال لهم خلاص احنا مش هنسافر، مش هنروح وانت ايوه بالسفن. وبعدين كمان كليبر قاد حمله ضد العثمانيين وانتصر عليهم، لان كان الجيش العثماني كان جاي يستلم مصر من الفرنسيين. كليبر بعد الاتفاق لا انا مش ماشي، وراح تصدى للجيش العثماني وهزمه. يا جودي اتفاقيه العريش عباره عن ايه؟ اتفاقيه العريش دي يا جودي كانت بين مين ومين؟ كريدر قائد الحملة الفرنسية والحكومة و الطرف الثاني مين؟ ما هي فرنسا بيمثلها كليبر صح؟ مين الطرف الثاني والثالث اللي في المعاهده دي او في الاتفاقيه دي؟ فرنسا والحكومة البريطانية. ايوه برافو عليكي. وقلت الاتفاقيه دي فشلت ليه؟ عشان انجلترا تدخلت وقالت لازم يخرجوا اسرع. كده تمام؟ اي سؤال؟